السلام عليكم، معكم سكينة في حلقة جديدة من بودكاست سكينة بين السكون والكلام. حيث بين السكون والكلام كنحاولوا نقربوا اكثر لنفسنا. الحلقة ديال اليوم غادي نبداها بسؤال: واش عمرك شفتي شي واحد كيضحك قدام الناس ولكن من الداخل كيتفكك بشويه بشويه؟ ولا يمكن انت او انتي عايش هذا الاحساس وما عارفش كيفاش تشرحه؟ حيت كلشي كيبان عادي ولكن في الحقيقه ماشي عادي نهائيا. كاين واحد النوع ديال المعاناه ما كيبانش للناس، كيبان كلشي عادي من برا ولكن من الداخل كاين واحد ثقل كبير. هو هذا اللي كنسميوه الاكتئاب الصامت او الاكتئاب المبتسم. انسان كيضحك، كيهضر، كيخدم، كيمارس جميع الانشطه الطبيعيه ديالو عادي او اكثر من عادي. يقدر شي مره يبان لك كله طاقه وحيويه ونشاط وكيساعد الناس وكيبان ان تري بون فيفون، ولكن ملي كيكون بوحدو راه كيعيش واحد الصراع ما كيتشافش، صراع داخلي. اولا باش نبداو نتعرفوا على اشنا هو الاكتئاب الصامت. من الناحيه العلميه الاكتئاب هو اضطراب نفسي كيأثر على المزاج، على الطاقه، على طريقه التفكير. ولكن الاكتئاب الصامت هو ماشي تشخيص رسمي، هو وصف الحاله ديال واحد الانسان كيعيش الالم ولكن ما كيبانش عليه، كيحاول يبان قوي، كيخبي كل شيء مورا ابتسامه، وشي مره كاع قهقه، كيضحك بصوت مرتفع، كتلقاه كاع هو اللي منشر هذيك الجلسه. هو راه يعاني من اكتئاب صامت. دابا ندوزو للعلامات ديال الاكتئاب الصامت. هو عنده اشارات خفيه ممكن ما كنتابوش ليها، بحال تعب مستمر، كتكون انت راك نعستي مزيان، تيوريكمون راك عندك جميع ظروف الراحه، ناعس مزيان، ما تعبتيش فيزيكمون، ولكن كتحس براسك عيان وما عندكش الطاقه. حيت هذا ماشي واحد تعب جسماني، هو تعب داخلي. وكيجي معاه ايضا فقدان ديال الاحساس بالمتعه. شي حوايج ربما كانت كتعجبك ولات كتبان لك عاديه، ما عندها حتى شي قو، ما عندها حتى شي طعم. مثلا كتكوني كتعجبك الخروج بزاف، كيعجبوك الجمعيات، البلايص العامرين، شوبينغ، فجأة كترجعي كتميلي للبلايص الخاويين والخلوة والعزلة. شي مرة كنقول انتي، شي مرة كنقول انت، مرة كنخاطب المذكر مرة المؤنث. سمحوا لي باقي ما عرفتش لا سيبل ديالي، لودونس ديالي باقي ما حددتهاش. على اي علامة اخرى ديال الاكتئاب الصامت هو التفكير الزائد. دماغك ما كيسكتش، كتفكر بزاف وديما غارق في واحد الدوامه ديال التفكير، هو اللي كنسميوه الاوفر ثينكين. مازال ان شاء الله نهضروا عليه في حلقه بوحدو حيت فيه بزاف ما يتقال. كاين ايضا علامه اخرى هي الانعزال الداخلي. الانعزال الداخلي كتكون راك وسط الناس، وسط حبابك وصحابك ولا ناس الخدمه ولا وسط الناس، كتهضر، كتبارتيسيبي، كتضحك عادي، ولكن من الداخل كتحس براسك بعيد عليهم. ماشي حيت غير ما راك بوحدك، ولكن ما كيكونش، ما كتبقاش حاس بارتباط ولا بالانتماء. كتحس بحال اللي كتشوف كل شيء من البعيد، حاضر بالجسم وغايب بالاحساس. نقدروا نصنفوها في كيتسمى الانفصال عن الذات. كاين ايضا علامه اخرى هي اخفاء المشاعر. كتجاوب بخير، ديما انت بخير، ما كاين حتى مشكل، ابتسامه كاينه حاضره وصافي. ولكن في الحقيقه راه كاين بزاف ديال الهضره كان خصها تقال ما تقالتش. كتخاف تثقل على الناس الاخرين، ولا كتحس باللي ما غيفهموكش، واخا تهضر معاهم راه ما غاديش يفهموك.
صافي كتولي كتحبس كلشي عندك لداخل حتى كيولي السكوت عاده عندك. كاينه علامه اخرى، الاحساس بالفراغ، بحال الا شي حاجه ناقصه ما عرفتيش شنو هي. كيدوزو الايام لا ميم روتين بلا واحد لوغو، بلا واحد الاحساس حقيقي. كيكون واحد الصمت كيخليك تحس باللي راك خاوي من الداخل. هادشي ممكن يبدا باعراض خفيفه كتبان عاديه، ولكن الا بقى بلا تعبير بلا دياغنوستيك، واخا غير اوتو دياغنوستيك، كيبقى داكشي كيتجمع بشويه بشويه حتى كيولي واحد الاحساس مزمن، كيبقى معاك عايش معاك يوميا، وواحد الثقل اللي كيزيد مع الوقت. كتلقى راسك كتكمل النهار عادي قدام الناس، ولكن من الداخل عيان بزاف، ايبويزي، مخرج. صراحه هذا هو لو تيرم، كتحس براسك مخرج من الداخل. علاش كيوقع هذا الشيء؟ من الناحيه النفسيه، المشاعر الا ما عبرناش عليها كتبقى محبوسه لداخل، وعقلك كيبدا يحاول يتاقلم معاها سيلونسيوزمون، وهذا الشيء كيخلق واحد الضغط داخلي كبير لدرجه حتى الجسم كيتاثر. كيبان داكشي في قله الطاقه، في التوتر، القلق، كتولي كتعصب على ابسط الحدود. المهم كيبان في الجسم ديالك وفي التصرفات ديالك. المهم مزيان دابا عرفنا شنو واقع، سمينا الاشياء بمسمياتها، حطينا لي بوين سور لي زي ولا سور لي جي بحال. دابا خصنا نعرفوا شنو غادي نديرو. الوغ شنو نقدر ندير؟ كأول خطوه الاعتراف. اول خطوه هي نصارح نفسي، نجلس مع راسي ونقول انا ماشي بخير. هاد الجمله راه سامبل، ولكن راه كتفتح واحد الباب كبير للتغيير. ثانيا التعبير، ما نحبش كلشي لداخل، نجرب نكتب، نهضر مع شي واحد كنثق فيه، نسجل راسي اوديو، حيت التعبير كيخفف هاد الثقل، كتخرج كاع داكشي اللي عندك لداخل. راه ماشي غير جاو قالوا الفضفضه مهمه بزاف. كاينين ايضا خطوات صغيره كوتيديانمون يوميا ممكن ديرها، واخا حنا عارفين ومتاكدين سورتو متفهمين ان الاكتئاب كيتقل مولاه، كيخلي كلشي كيبان صعيب. ولكن حنا ما غاديش نبداو بالجهد، غير بالمهل، قطره قطره كيحمل الواد. ما خاصكش تنوض دير انتفاضه اليوم حياتي غتبدل اليوم. هادشي راه كاين غير في الاوهام، وهاد الهضره اللي دابا تبيع الوهم، دوك الحلقات ديال التنميه البشريه، نوض دير هادي كيطلبوا منك شي حوايج خياليه، كون كنت قادر نديرهم كون درتهم. ما نوصلش لهذا الشيء اللي انا فيه دابا. الوغ هاد الخطوات الصغيره اللي قلت هي بسيطه، ولكن الوقع ديالها كبير، زعما عن تجربه شخصيه وديال الناس اللي كنعرف. مثلا نحدد واحد الوقت اللي كنوض فيه شاك جوغ، لا ديسيبلين. نحدد واحد الوقيت كنوض فيه الجسم ديالي كيبدا يولف. نوض اول ضوء نشوف ماشي هو الضوء ديال التليفون، نحل الشرجم نشوف الضوء ديال الله. هنا عقلك كيعرف راسو راه غيبدا نهار جديد، يسو بريبار، كتبدا لينيرجي كتجي، ماشي كتمشي راه كان عقلك ناعس حتى كتدخل عليه بالضوء ديال التليفون. وزيد عليه السكرولين كيخلي العقل ديالك متاهب. ما عرفتش، سيستم داليرت من ستوري لستوري، من ريل لريل، باقي ما فاقش، تلقى راسو دخل في مواضيع كبيره وكثيره بزاف ديال الامور هو باقي ما مستعدش ليها. المهم فقنا، الجسم ديالنا فاق، شفنا الضوء ديال الله، علمت عقلي بانه غنبدا نهار جديد. ندوزو للغيتوال ديال الفطور. صراحه انا بوغ موا الغيتوال ديال الفطور سي بريمورديال، ضروري نكون داير واحد كتعجبني قهوه ندير قهوه، كيعجبني اتاي ندير اتاي. المهم كنبدا نهاري بواحد الجليسه زوينه.
الا عندي الامكانيه نتمشى واحد 10 دقائق مرحبا، ما عنديش غادي ندير شويه ديال ليزيتيغمون في بلاصتي. ما غتستحق لا ماتيريال لا وقت 10 دقائق ديال تمارين الاطاله، ها انا وليت بخير. على اي المفيد هو ندير شي حاجه بسيطه كتعجبني على مدار اليوم. كاين اللي كتعجبو يقرا الكتوبه، كاين اللي كيعجبو يتمشى، كاين اللي كيعجبو غير يسهى ما يدير والو، غير يسهى كيلقى فيها راحته. هاد الخطوات الصغيره اللي هضرت عليها ماشي ضروري كلها تكون في نهار واحد، غير حاجه وحده الا بديت بها في البروغرام ديال التغيير ديالي راه كافيه. الفكره ماشي نبدل حياتي، الفكره غير نتحرك. اصغر خطوه راه غادي دير الفرق. ثم عندنا تقبل المشاعر. ما تهربش الاحساس ديالك، قول انا حاس بهذا الشيء وهذا الشيء عادي، حيت المقاومه غادي تزيد غير لابين، كتزيد عليك غير الالم. تقبل المشاعر راه لي ديريكتومون الاعتراف، كنعترف وكنتقبل. وموراها الا حسيت بالامور فاتت السيطره ديالي ولا ثقيله عليا، دونك هنا نقدر نلتجئ للمختص. هذا ماشي ضعف وانما شجاعه، بالعكس. بيان سور الا كانوا عندي الامكانيات الماديه والنفسيه وكل شيء. ما كانش كنكتفي بدوك الخطوات اللي قلنا في الاول: التدوين، جورنالين، نهضر مع ان بروش، نتكلم مع شي فرد من العائله اللي غادي يسمع ليا ولكن عارفه غيسمع ليا بلا احكام، ما غاديش يدير عليا احكام مسبقه ولا غيستعمل داكشي ضدي من بعد. وصلنا دابا للجزء العاطفي. اصعب حاجه في الاكتئاب الصامت او المبتسم هو انك تحس بلي تا واحد ما فاهمك، حيت انت اصلا من برا كتبان راه ما محتاجش المساعده، كلشي كيبان عندك اون غيغل، امورك مزيانه مضبوطه. ولكن كما قلنا راه كاين صراع داخلي، كتضحك بخير ناشط وانت راه من الداخل متقل. وكتسول راسك علاش انا داير هكا. في الحقيقه المشكل راه ماشي منك، انت غير انسان دوز شي امور، حس، عيا، تعب، وما لقاش المساحه الامنه اللي غادي يعبر فيها. دابا وصلنا لاهم مرحله، هي اعاده الامل. شحال ما طول هاد السكات راه ماشي النهايه، المشاعر كتبدل، الانسان كيقدر يرجع يحس، يعيش، يرتاح، غير هو خصو يعطي لراسو شويه ديال الاهتمام. بشويه، خطوه بخطوه، كيرجع كيقرب الهدف ديالو. الا وصلتي لهنا يمكن هذه اول مره غتوقف وتسمع لراسك. واخا الاكتئاب راه صامت، ولكن الصوت ديالك مهم وكيستحق يتسمع. بدايه التغيير ماشي حاجه كبيره، غير لحظه صدق مع نفسك. وشكرا بزاف حيت سمعتيني حتى الاخر. ما بعيدونا فيديو جديد مع موضوع جديد، وما تنساوش تشجعوني وتقسموا هذا الفيديو مع اي واحد عزيز عندكم وبغيتوا ليه الخير. وإلا تقسمتوا الفيديو ديالي حتى انا غنتشجع ونستمر في هذا المحتوى اللي كنتمنى يكون كيفيدكم. الى اللقاء قريبا ان شاء الله.